السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني، أنا سارة ودي قناة وصفاتي. والنهاردة هنحضر مع بعض مهلبية التمر، حلا رمضاني سهل جدا وسريع، مش هيحتاج منك أكتر من 5 دقايق وهيكون جاهز. مكوناته بسيطة ومتوفرة وكمان طعمه حلو جدا. يلا بينا نبدأ. المكونات معانا 2.5 كوباية من الحليب، ونص كوباية من التمر منزوع النوى، ومعلقتين ونص من النشا، ومعلقة من السكر ممكن نستغنى عنها ونكتفي بسكر التمر، ومعايا 2 باكت من الفانيليا. دي كل المكونات، يلا نبدأ. أول حاجة في الخلاط هنضيف كوباية من الحليب مع نص كوباية التمر، وهنضربهم كويس جدا في الخلاط. بعد كده هنضيف خليط التمر والحليب في حلة، وهنضيف عليهم الباقي من الحليب، يعني هنضيف كمان 1.5 كوباية من الحليب، وهنقلبهم على البارد، وهنضيف لهم كمان النشا، وهنضيف السكر. زي ما قلت لكم ممكن نكتفي بالتمر ونستغنى خالص عن السكر. بعد كده هنقلب كويس جدا، وهنرفع الخليط على النار لحد ما يتقل معانا ويبقى سميك بالشكل اللي هنشوفه دلوقتي. لحد ما يبقى قوامها سميك معانا بالشكل ده، كده المهلبية بقت جاهزة معانا. آخر حاجة هنضيفها هي 2 باكت من الفانيليا. بعد كده هنطفي النار ونبدأ نصب الخليط في الأكواب. آخر حاجة هنزينه بحبات من التمر والمكسرات بالشكل ده. ممكن طبعا تزينوه بأي شكل انتوا تحبوه. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.